جمهور الزمالك النهارده بيوصل رسالة عظيمة، وبيقول انك لما تخلص للزمالك حتى لو يوم واحد الجمهور هيقدرك ومش هينساك ولا ينسى اللي عملته عشان النادي. طارق حامد رحل عن الزمالك بعد انتهاء عقده ورفض التجديد زي الجعان بالظبط. لكن طارق حامد عمل حساب للنادي وللجماهير اللي ليها فضل عليه، ورفض يلعب للاهلي او بيراميدز بعد انتهاء عقده، رغم ان كان عنده عقد من بيراميدز 5 اضعاف عقده في الزمالك. رفض وقال مش هلعب في مصر غير للزمالك، وطلع لعب اخر 3 سنين في مسيرته في الخليج، والنهارده في نصف النهائي الكونفدراليه بيعتزل وسط جمهور الزمالك اللي بيحتضنوه وبيتعاملوا معاه معامله اساطير الزمالك، عكس الجعان اللي نكر خير الزمالك وجمهوره عليه. الزمالك اللي عمله بعد ما كان مرمي في انديه درجه رابعه في اوروبا ومش لاقي مركز شباب يلعب فيه. مش بس كده، ده خان الزمالك بعد ما راح السفاره ليله اهم ماتش للنادي وتسبب في خروجه من الكونفدراليه. في النهايه الجعان دلوقتي مذلول في الاهلي، والجمهور بيطالب برحيله بعد ما خسرهم كل البطولات وبقى مركز ثالث في الدوري.